السلام عليكم. رح نعمل ششبرك باختصار. للعجينة بنحط 4 أكواب ونص طحين ورشة ملح ورشة سكر وكوبين وربع ماء فاتر، وبنعجنها منيح. بنغطي العجينة وبنتركها ترتاح نص ساعة على الأقل، وبعد نص ساعة بنجيب العجينة بنمدها، بنقطعها بفنجان قهوة. الحشوة لحم وبصل وملح و7 بهارات مقليات مع بعضهم. بنحشي حبة الششبرك وبنسكرها مثل السمبوسك، وبنلف الطرفين على بعضهم ليصير شكلها دائري. بنصفهم بصينية الفرن وبنشويهم بالفرن على درجة حرارة 200 ل 10 دقائق، وبعدها بنحط كيلو ونص لبن زبادي غنم بطنجرة، وبنضيف لهم بيضة مشان ما يفرط اللبن، وملعقة كبيرة ملح، وبنشغل النار وبنحرك، وبس بلش يغلي بنضيف ماء بنفس كمية اللبن، وبنستمر بالتحريك بلا توقف. وبس غلى اللبن مرة تانية بنضيف حبات الششبرك وبنحركهم بشكل متقطع. وبقلاية بنحط ملعقتين كبار سمنة وملعقتين كبار توم مهروس وملعقة كبيرة كزبرة ناشفة، وبنقلبهم، وبنضيف 3/4 كمية القلية لطنجرة الششبرك، وبالاخير بنضيف شوية لحمة مقلاية للبن وبنحرك، وبس نسكب بصحن زبادي وبنزين بالكزبرة والثوم، وبالعافية.